الكشف عن الانتماء الى منظمة ارهابية. ايش انت؟ السلام عليكم. طبعا هذه المرأة تم اعتقالها هي وزوجها بسبب منشور نشروه على الفيسبوك، واتهموهم بأنهم ينتمون إلى جهات إرهابية. هاي شنو يعني؟ ماكو حرية تعبير بإسرائيل؟ يابا شرطة إسرائيل، يابا تعالوا عندنا، دخلوا دورة يم شبكة أمريكا ويعرفوكم شلون تتعاملون ويا أصحاب المحتوى، بدل ما تطلعون نفسكم إنه أنتم تضطهدون الناس وما عندكم حرية للتعبير. تعالوا سووا مثلنا هنا بأمريكا، جيبوا لكم كم واحد من ولد محازم يتعدون على الناس، يسرقون خصوصية الناس ويبتزوهم وراح يسكتوهم، وانتم طالعين بوجه ابيض تسمحون بحرية التعبير. بس اهم شيء يكونون من ولد الزايره ام ايوب، لان هيك اعمال قذرة ما حد يقدر يقوم بها غير بس اللي هو اقذر منها. ومثال ذلك ولد محازم واولاد الزايره النخاسه البربوق ام ايوب.